السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. هعمل معاكم النهاردة صينية البطاطس الحلوة دي، عليها أجنحة ورز واحدة واحدة. قبل بس ما ندخل على الفيديو ما تنسيش اللايك وتشتركي في القناة لو لسه ما اشتركتيش. تمام، هعمل البطاطس دي معاكم ان شاء الله هتعجبكم قوي. تمام، بشكر الناس اللي دخلت عندي جديد، وان شاء الله الفيديوهات بتاعتي تعجبكم. اتمنى بس تشاهدوها للآخر. معايا بقى هنا، معايا طماطم وبصلتين صغيرين وقرنين فلفل سبايسي وقرن رومي، وعندي ليمونة. تمام، هو الخضار ده اللي هحطه. تمام كده، والبطاطس مقطعاها بالشكل ده كده حلقات. خلاص، وحاطه فيها ميه، يعني انا غسلاها كويس جدا وحاطه فيها ميه. خلاص، هقطع الاول الخضار في الصينيه دي. تمام، وعندي طبعا الاجنحه غسلاها كويس جدا ونضيفها وزي الفل. جبت الصينية دي بقى، هقطع البصل. اي تقطيعة بقى، انا هقطعها جوانح كده اهو بالشكل ده. دول بصلتين صغيرين. البطاطس دي حلوة قوي، هتعجبكم جدا وطعمها مختلف عن البطاطس اللي هي المصلصة دي. هقطع الطماطم وهقطع البصل وهقطع الفلفل كله. تمام، وهحط كمان فصين توم مفرومين. انا بس الحتة دي تقريبا مصورتهاش يعني. بعد ما قطعت الخضار كله كده بالشكل ده، حطيت ملح وفلفل اسود وشويه بهارات. خلاص كده، دي التوابل اللي انا حطيتها فيها كلها، ما حطيتش اكتر من كده. يبقى انا قطعت البصل وطماطم وفلفل اي كميات بقى. هي دي الكميه اللي انا عملتها النهارده. خلاص، حطيت عليهم ملح وفلفل اسود وشويه بهارات، وهدعك ده كله كده مع بعض. صينيه البطاطس دي سهله سهله جدا، ما بتاخدش اي وقت خالص وبتخلص بسرعه. اهو، ادعك بقى كل البصل ده كده. خلاص، قلبت كله كويس، وهنا دي الاجنحه بتاعتي اللي معايا مغسوله ونظيفه وزي الفل. خلاص، هحط بقى عليها شويه من الخضار ده والتتبيله علشان برضو اديها من نفس الطعم، يعني اتبل الاجنحه. خلاص، وسبت شويه في الصينيه اللي هتبل بيهم البطاطس. طبعا كله هيتحط مع بعضه، بس حبيت اتبل الاجنحه الاول قبل ما احطها. هحط بقى البطاطس اللي عندي كلها وهقلبها برضو مع الخضار ده والتتبيله. تمام كده، انا حطيت كمية البطاطس اللي عندي في الصينية، ودي الاجنحة تبلتها وقلبتها كويس مع الخضار والتوابل دي. هنزل بيها بقى كلها على البطاطس بالخضار برضو. تمام كده، هرصص بس الاجنحة كده كويس اهو. عندي بقى ليمونة هعصرها. انا قلت لكم ان انا حطيت نص معلقة توم مفروم، بتفرق جدا في الريحة وفي الطعم. وهنا عصرت ليمونة عليهم. هحط بقى عليها حتة سمنة، وهحطها على البوتاجاز تغلي الاول غلوتين على النار، بعد كده هدخلها في الفرن. هتستوي وهتاخد وش من فوق، هتبقى حلوة جدا. خلاص، وهعمل رز واحدة وواحدة. انا عملته معاكم قبل كده، فمرضتش بصراحة اصوره وانا بعمله. هنا انا بحط السمنة اهو. طبعا كل البطاطس ما خدتش وقت معانا، واتعملت كلها ني في ني، يعني ما خدتش وقت كلها وانا واقفة بره البوتاجاز. دلوقتي انا حطيتها على البوتاجاز. هحط بس السمنة وهولع عليها النار. تغلي بس كده، تاخد غلوتين مع بعض، وبعدين هكون مسخنة الفرن وهحطها في الفرن على طول. تمام، وعملت هنا الرز واحدة وواحدة، وده شكلها بعد ما طلعت من الفرن. ما حبيتش ازود اللون تاني، هي كانت كده حلوة ومستوية وزي الفل. ان شاء الله تعجبكم، ما تنسيش تجربيها. مستنية تعليقاتكم، وما تنسيش اللايك وتشتركي في القناة لو لسه ما اشتركتيش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.